السلام عليكم ورحمة الله. حبايبي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هنعمل مع بعض زي ما انتم شايفين كده العيش الروتي، اللي هو العيش الباكستاني او الهندي، الاتنين بيعملوه يعني. فهنا نبدأ الفيديو بتاعنا بالصلاة والسلام على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. وما تنسوش اللايك. نخش بقى في الفيديو بتاعنا في المضمون على طول. ده هنا نوع الدقيق اللي بنستخدمه. هنا اسمه براود اوف باكستان، فخر باكستان. يعني ده بيبقى عيش دقيق القمح، بيبقى مخصص، هم بيستخدموه يعني دايما في العيش الروتي. هنا هنحط كمية الدقيق اللي احنا عايزينها، ونحط رشة ملح ورشة سكر. وانا زودت من عندي افتكاسة كده، بس هم ساعات برضو بيحطوها شوية خميرة فورية على سن المعلقة كده، شوية صغيرين مش كتير. وابتدي بقى ايه اعجن بالمية بتاعتي كده، احط المية شوية شوية لغاية ما الدقيق يلم معايا. ما بتاخدش وقت خالص، كل العجينه دي ما بتاخدش 10 دقايق. هفضل الم في العجينه كده وازود ميه على لو محتاجت لغايه ما اوصل بيها للقوام اللي انتوا شايفينه ده. ما بتلزقش وطريه في نفس الوقت. طبعا ده العجين القديم اللي في ايدي يعني. بس هسيبها بقى ترتاح شويه لغايه ما كده بقت عندي خمرانه سنه، يعني ارتفعت شويه صغيرين. واجيب بقى الدقيق بتاعي وافضل ايه، يعني اللي هو بنقول عليه ايه، نقرص في العجين، نعملها كده ايه وحدات. دي طلعت عندي بالظبط 4 ترغفة. زي ما انتم شايفين كده 4 ترغيفة متوسطين. طبعا ان هم بيعملوه فريش، يعني على كل وجبة بتتعمل. لو فطار هيعملوها في الفطار، لو غدا كل شوية بيعجنوا بصراحة. بس هم بالنسبة لهم الموضوع سهل جدا، ما بياخدش اي وقت. عشان ده الروتين اليومي بتاعهم يعني. فهنحط كده في الدقيق زي ما انتم شايفين. طبعا انا عشان خاطر ما عنديش مردانة، زي ما انتم عارفين لسه الادوات مش عندي، دي ايدي الهون، فانا قلت اتصرف بيها، يعني هي نفسي هتدي نفس الغرض. هنحط شويه دقيق كده عشان ما يلزقش مني، وهفرد بيها بالمردانه. وبعد ما يفرد بالمردانه كده بيفضلوا يمسكوه ينفضوه على ايديهم الاتنين. لغايه ما يوصل للمرحله اللي انتوا شايفينها دي، اللي انا ماسكاها كده. طبعا عشان انا ما كانتش بصور، عشان بستخدم ايديا الاتنين. وبعد كده الطاسه او الصاج اللي عندي تبقى سخنه، سخنه قوي يعني، وانزل بيها بالعيش كده زي ما انتم شايفين. يا دوب دقيقتين كده او ثانيتين على الوش الاولاني، واروح قلباه قبل ما يبتدي يعني يستوي او ياخد لون. هقلبه على الناحيه التانية. الحركه دي بتخليه ينفخ، بيبقى حلو وبيبقى هش كده من جوه. هفضل بقى اقلب فيه كده شمال ويمين كل شويه لغايه ما يبتدي ينفخ عندي. هو المفروض ان عامه ان العيش الباكستاني ده الروتي ما بيبقاش عيش قابب زي بتاعنا المصري كده. هو بيبقى زي طبقه واحده كده، بس ايه تحسوا ان من جواه ايه طبقتين كده. يعني ما بيبقاش عيش ناش يعني انتوا هتشوفوه دلوقتي. بصوا هبتدي بقى ايه الف فيه كده شمال ويمين. وابتدي بقى ايه يتنفخ كده معايا شويه. حتى لو ما حطيتش خميره يا جماعه هيبتدي يتنفخ برضه. هو سبحان الله هو الدقيق يعني اول ما يتخبز تحسوا انه بيتنفخ كده لوحده يعني. بص يبتدي بقى الرغيف عندي هو يبتدي ينفخ من جوه ويستوي. طبعا هما بيبقوا ماسكين زي نابكن كده او فوطة مطبخ بس نظيفة، ويفضلوا يدوسوا بيها على الرغيف كده من فوق، عشان خاطر ايه يوزعوا الهواء ده اللي فيه على كل الرغيف. بس انا طبعا استبدلتها باللي انتوا شايفينها دي، الاسباتيولا دي ولا المعلقة اللي انا ماسكاها. افضل اضغط عليه كده زي ما هم بيعملوا. الطريقة دي الطريقة الاصلية بتاعتهم، منهم هم نفسيهم يعني. ماشي، ده الروتي اليوم اللي هم بيعملوه. افضل بقى الف كده على الناحيتين لغايه ما ياخد ايه اللون الحلو الجميل اللي انتوا شايفينه ده. ويبقى كده الرغيف عندي استوى. واسهل حاجه ممكن تعملوها العيش الروتي ده. آه يعني هم ما بيجيبوش عيش من بره غير نادر جدا، يعني لو السيدات في البيت هنا ما بيشتروش العيش من بره، على طول 5 دقايق بيتعمل معاهم يعني. زي ما انتوا شايفين ما بياخدش وقت خالص. اهو طلع زي الفل معايا اهو. ده العيش الروشي. نكمل بقى بقيه العجينه اللي عندي نفس التكنيك كده، التكنيك كده نمشي بيه. وهيطلع معاكم العيش مظبوط، وطعمه بصراحه والله جميل جميل وريحته حلوه. زي لو هنعمل بقى سندوتش جبنه كده فيه. هما طبعا بيبقوا ليهم الفطار بتاعهم اللي هو الحمص او الاكلات التانية بتاعتهم، فبياكلوا معاها العيش. بيبقى طعمه حلو قوي. اتمنى يا رب كده الفيديو بتاعي يكون عجبكم النهارده وتكونوا استفدتوا منه. وده الشكل العيش بتاعنا بعد ما خلص، طري وجميل كده ولذيذ. انا طبعا كنت ايه بحب كده اديله تحميصه من تحت، بيبقى طعمه احلى مع الجبنه. وادي العيش بتاعنا النهارده. اتمنى يا رب يكون فدتكم وجربوه. وممكن بدقيق ابيض عادي، بس لو لقيتوا دقيق القمح يبقى افضل. هنا بقى عملته مع سندوتش جبنه طعمه روعه والشاي الكرك. واتمنى الفيديو النهارده يكون عجبكم. شكرا، مع السلامه.